بكم معنا في حلقة جديدة من حلي باش تولي. كما عودناكم بالضيوف الحلوين والمزيانين، خاطرنا في حلي باش تولي معنا اليوم المزيانة والحلوة اللي عرفناها chroniqueuse وعرفناها تمثل زادة في رمضان، مريم دباغ. شنو حوالك؟ Bonjour، ça va très bien، عايشك. المهم شنو عاملة؟ برشا جو. برشا جو. شوية شوية. شوية شوية. عارفة شنو يستنى فيك من بعد؟ Apparemment une guerre في الكوجينة. Oui، تحب les gâteaux ولا؟ Je suis pas très sucrée، اما توا كي كبرت شوية وليت نمشي شوية vers le sucré donc. وشانو تحب الحاجات sucrées ولا؟ شانو تحب، ماما interdit، elle a pas le droit. كانت طماطم؟ كانت طماطم وعندها الحق في شوية تشيز كيك، اما اليوم الجاتو نتاع اليوم تنذوقوه لها. يا لله عدليل، يا لله يا لله. يا جماعة قال لك راه ما تلعبناش، خليك مع شانو، خليك في l'émission وفي الدنيا ذيك الكل، اما في الترتيب راك ما تلعبناش. Donc رامي متحديك وعبد دريسه متحديك، شنو تقول لهم؟ نقول لهم خليكم تربحوا و ça me dérange pas، خاطر الكوجينه مش نتاعي، اما je vais faire un effort quand même، وكان ربحتكم بربي ما تبكيوش. كانت واضحة وصريحة، اما متحديتهم quand même. تقعدوا معنا بعد شوية باش نكتشفوا بقية les invités، وقعدوا مع حلي باش تولي. Donc كيما قاعدين تشوفوا مازلتوا معنا في حلي باش تولي، ونحن في The Gate في ال Lac، الطقس محلي، ناس قاعدين يعملوا في ال footing، جونا احلى جو، ومعنا ضيوف مزيانين كيما استانستوا، معنا ضيف تحفون صوتو مزيان تحبوه برشا وصديق هو déjà رامي خليل. شنو حوالك؟ عسلامة، مرحبا. Ça va؟ Ça va، en forme. En forme، جوك باهي؟ Ça va؟ حاضر روحك لل défi؟ حاضر اليوم défi، ان شاء الله نربح. عندي ثقة في إمكانياتي ونعمل على ذكائي شوية، pourtant ما طيبتش حاجة حلوة قبل، j'ai jamais essayé، استانست نطيب les pâtes، الحاجات salées الكل، اليوم défi بالنسبة لي أنا، نعرف روحي باش نربح. يعني أول مرة عندنا حاجة أول مرة رامي خليل باش يطيب لنا حاجة حلوة وربي يستر وكها. Non ça va، شنو ربي يستر، لاباس لاباس. وأنت تحب les gâteaux ولا لا؟ كي تبدا حاجة نحب tout ce qui est blanc، ما نحبش الشوكولا والحاجات هذوك، حاجات بيض يمكن pistache فازت هكاك. اما ماني دايت شاف رضا خضر يظهر لي باش تحبهم. نتصور oui، j'imagine oui. Donc مريم متحديتك، عبدو متحديك، قولي لهم كلمة في صافي. انا اليوم حتى واحد اللي نجم يقدني في ال recette اللي باش نعملها وفي الجاتو اللي باش نعمله. Voilà، donc تحدي قوي برشا برشا، يظهر لي حلقتنا نار. بعد شوية باش نكتشفوا بقية les invités نتاعنا، ومن بعدها يجي الشيف ويعطينا les recettes، وقعدوا معنا في حلي باش تولي. نجمة قطبية طلت عقب الليل عليا. مازلتوا متواصلين معنا في حلي باش تولي، وضيفنا ثالث من الجزائر عبدو درياسة اللي الناس الكل يحبوه. شنو حوالك؟ يسلمك، الله يخليكم وربي يحفظكم. الله يخليك الله يخليك. شنو حوالك؟ لاباس الحمد لله، ما عنديش غير نجمة قطبية، عندي هذيك تاع بابا، بس عندي بزاف غنى. علاش c'est bien. قولي تحب les gâteaux، les cakes، الحاجات هذوكم الكل تحبهم؟ شكون اللي ما يحبش الجاتو؟ شكون ما يحبش؟ C'est normal. اما تحب تاكلهم ولا تحب طيبهم؟ لا نحب ناكل، ما نعرفش نطيب هذوك، نعرف نطيب طياب normal تاع مالح عادي مرميطه هكذا صغير. مالا اليوم حاجة exceptionnelle معنا في حالي باش تولي. Oui، خاطر باش تكون اول مرة طيب فيها حاجة حلوة، وربي يستر من ال résultat. ان شاء الله ان شاء الله لاباس. وعارف شنو يستنى فيك؟ والله غير شدت فيا هكذا اصحابي فنانين، صحابي فرنسا bien sûr، ربي ان شاء الله. ان شاء الله ربي على خير. يا جماعة رامي ومريم متحدينك بقوة، قال لك ما تلعبناش، خليك في اللي تعمل فيه يا مرا وال pâtisserie لينا نحن. Donc تحديهم بكلمتين. نقول لكم حاجة، قال لك qui rira bien celui qui rira en dernier. Voilà، donc الجماعة الكل متحدين بعضهم، نار نار نار، حلقتنا نار. تقعدوا معنا بعد شوية الشيف رضا خضر باش يجيب لنا ال recette وباش نكتشفوا شنو باش يطيبوا les stars نتاعنا اليوم. ربي يستر، حلي باش تولي. Donc توا قاعدين مع بعضنا les invités نتاعنا و les stars نتاعنا يستناو في الشيف رضا خضر، الشيف اللي معروف chef du palais. Donc باش يجيب لكم ال recette بعد شوية نكتشفوها، وبعدها نمشيو للتحدي. وجوكم نار ولا لا؟ على الاخر. حاضرين حاضرين. هيا شيف دي بحذانا. صحيت شاف. اهلا ومرحبا، واش احوالكم ال stars نتاعنا؟ مرحبا، اليوم عندنا invité من الجزائر، مرحبا به من العاصمة تاع الجزائر. مش نعملوا حاجة؟ الله يسلمك. حاجة algérienne، شنو نعملوا اليوم؟ نديروا الروينه. الروينه، مش نعملوا الروينه اليوم. C'est quoi la روينه؟ الروينه c'est الروينه. الروينه c'est الروينه. الروينه هذاك. لا يفدلك معاكم راه. نفدلك معاكم باش نعمل حاجة sympa ومحلاها، sablé nantais ياكلوا فيه برشا في فرنسا الناس الكل، وحاجه خفيفة خفيفة nantais. تاك باش نعطيك ال recette. هاي تبارك الله عليك من Nantes exactement. برافو. والله من Nantes. باش نحي لك بلاصتك في الإليزي بالك. قولي لي كان ما فهمتوش حاجة. بعد شوية نحن باش نمشيو للكوزينه كما تقولوا باش نكتشفوا المقادير نتاع ال recette. شنو اسمها قلت لي؟ sablé شنو؟ nantais. وباش يبدا التحدي وجونا نار، وقعدوا معنا في حلي باش تولي. بعد ما اكتشفتوا les invités نتاعنا و les interviews اللي عملناهم الكل، انا والشيف رضا جينا الكارفور باش نقضيو القضية. À toute. Salut, on y va. جيب ال chariot. Chariot. هاي. Donc كيما قلت لكم نحن توا دخلنا الكارفور، نحن باش نمشيو على les rayons، انا والشيف رضا خضر باش ندوروا ناخذوا المستحقات نتاعنا لل recette نتاع اليوم. ونفكركم ان ال recette تشوفوها كل يوم مع 10 نتاع الصباح على ال page officielle كارفور. وحنا باش نقضيو ب les bons d'achat Servimax. يلا عندنا زاد هذيك كريمة هذوما. يا شيف تعبتني. لا لا ما تعبتكش. علشان اليوم قضينا برشا قضية اللي باش نعملوا بها ال recette، mais انت خديتيني حاجة ما فهمتهاش شنو هي ال cerise هذاك. تقصد خديت شوية؟ شوية. عاد شبيه خديت شوية خاطر كل يوم باش نجيو نقضيو من كارفور. فهمت. ونقول لك حاجة، نجمو ناخذوا la quantité اكثر ونجمو نخليوها 24 heures وال produit يكون remboursable في كارفور. صدق كان ما عجبناش نجمو نرجعوه. اي. وكان نجمو ناكلوا شطر ونرجعوا شطر. هكاك شوفوا مع كارفور. باهي. نجمو نكملو نقضيو les fruits secs. باهي نمشيو. يا شيف راك تعبتني، توا ماشيين للكاسة. باهي on y va، هاي نمشيو. قداش واحد؟ هاي تفضل. تعرف علاش خدينا sac كهو؟ علاش؟ ما خديناش اثنين. خاطر ال sac هذه تنجم تستعملها à vie. À vie، هذه sac تشد à vie. Oui. Possible. حتى كي تتقطع ولا تصير لها اي حاجة ترجع للكارفور ويبدلوها لك. يعطوك شاك بلاش. بلاش. اي bien sûr. لا لا برافو كارفور. استنى على القضية. حتى انت شايف القضية. Voilà. هذوما les bons d'achat Servimax. باش تعمل بيهم؟ باش نقضيو بيهم. نجم ناخذ هذا؟ C'est magnifique. في بالك اللي فما حاجة اخرى في كارفور مهمة برشا؟ شنو؟ كارفور عامل engagement مع les clients تاعو اللي كي تلقى سوم غاديكا مش كيما السوم اللي في الكاسه، تخرس السوم اللي ارخص ويعطيوك دينار espèces في l'accueil. C'est extraordinaire، مالا les stars نتاعنا الكل نبعثوهم ياخذوا من هنا، ناخذوا من القضية. Oui هذاك علاش نحن ديما في كارفور. سوبر. Donc توا جينا لوقت التحدي مع les stars نتاعنا وعندنا ال recette sablé nantais. Donc بعد شوية باش نعطيكم المقادير باش تركزوا مليح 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 من غير تشويش توا راهو. Donc قضينا الساعة القاضية من كارفور ب les bons d'achat Servimax، وتوا عندنا 250 margarine La Délicieuse Vanoise، وعندنا 250 غرام sucre glace Vanoise، عندنا عظمتين، وعندنا 500 غرام فرينه رنده سامحوني، وعندنا 30 غرام levure chimique Vanoise معاها sucre vanillé Vanoise. Donc باش نعطيكم ال top تبداو، اما نحب الجو راهو. باش تخلطوهم كل هنا. شنو نصبهم الكل؟ كيما تحبوا. لا عاد اقرا دروسك، اقرا دروسك. ما نجمش. اقرا دروسك. 1 هاي سيدي 2 3 top. هاي سيدي توكلنا على الله. هذا منين يشعل؟ Mélangez. يلا يلا. وينها الزبدة وينها؟ مارغرينا هيا La Délicieuse. ايوا امورك امورك. يلا يلا استنى mélanger le beurre نحطوا الكل هذا. انت ما تحكيش دخلني فيه. يعاونوني يا اخي كيفاه تقراو وحدكم. ايوا بينهم غرف. عبدو بذي بذي انا بنعاود عدوها. هكا نحط. Non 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 non. وتطشني نقتلك هاني قلت لك. دقيقة دقيقة سايبني. خدماش هذيك توا نقول لكم هذه الزبدة باهي. باش نعمل من بعد؟ Sucre et le sucre jusqu'au blanc. توا معنا زوز فنانين. وين الفرينة هذه؟ اسمع هذه نحب نهزها هذه. ما تعرفش الفرينة يا ربي. ما فما ثلاثة فري واحد. D'accord. Alors لازم عزيز فرينه. زيد صب الفرينة توا. تيغنيو لي غنية. ليه ما صبوهاش؟ هو جبيني نصب فوق فيها. هكا ال recette. هاكا نشوف عبد شو عملت. بعد مكتوبة. لا عبد شو عملت؟ شو عملت عبد؟ شو عملت؟ كلش انا اللي مليح هكذايا. كلش هنايا. هو دار كلش وانت درت. تيقولوا لي نصب زين نصب كلش ومن بعد خلطي. هكا فما ال recette. كلش. اما لا انا ما عجبنيش راهو الجو، نحب غناية انا راهو. عبد نجم قوت غنينا نتاع الدور. عبد الليل علينا. هيا شوفوا يا جماعة. خلطوا. هاي سيدي. توا مش باش تبداو تخلطوا. لا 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 لا، خاطر هذاك صوته ما عادش نسمعكم، نحب نسمع غنايه قبل وبعديك نخدموا ال mixeur. هاي هاي. نجمة قطبية الليل عليا سمرة خمرية جرحتني بعيون غزالة شهدت عيني من ذيك الخزرة المذبالة. ايوه تو السيد. ايوه ليه؟ استنى فقص لي عظمتي يا مان. ايوه فقص لي. امان باش نجيبها في الوسط. فيها شيء. تعاون فيها. شنو عملنا بربي؟ vas-y. زيد وحدك زيد. توا ال mélange كله محطوط هنا. خلطوا بهذايا. ليه؟ بالوحدة. خدموا هذايا هكا. شو هيا عبدو هيا مريم هيا. 1 2 3 les mixeurs. فينا numéro نحطها. ما حبش يمشي هذا. تبدا بشوية باش ما تعملش. c'est bon. هذا ما حبش يمشي. ورجعنا في حلي باش تولي. اما نحب نقول لكم على حاجة قبل اللي نحن تعبنا les invités نتاعنا على خاطر ال pâte طلعت يلزمها تقعد 24 heures، donc روحوا ورجعنا ب les raccords نتاعنا الكل باش نكملوا حلقتنا. ال pâte حاضره c'est bon، توا باش تاخذوا ال pâte تحطوها لهنا، شوية فرينه شوية زيت، يعني نعطيكم في les astuces. غير ما تقول لي نعرف. وبالقلقال وطب chrono يلا. انا نعيطوا له الحلال هنا. حلال حل وين نحطوا الملح؟ ونحط ونحط الفرينة فين؟ هوني ولا في الطبق؟ غادي. Non, jamais. Mais il est en train de faire ça, lui. On va copier. يا مريم فاش قاعدة تعمل؟ اي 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 اي. بس ما درتش بزاف تمارين. نعمل انا هكا. هكاك. شو les professionnels شوف. شوف امان شوف. شوف يا ولدي نقول لك حاجة. فرج الدنيا هانيه. اسمع شيء مش عاجبني، انا نحبكم توا ب les moules فيسع تحضرونا ثلاثة كعبات باش الشيف يجي يشوفها بعد شوية. هاي يا واش بتلصق انا نتاعي. حط شوية فرينه. حطيت. هيا عبدو انت c'est bon غاديك توا حضرنا ثلاثة كعبات بال moule. trois. يا non il triche lui comment il fait. هيا رامي هيا مريم. هاي بالفرينه هاي. بالقلقال وغنيونا. هاي يلا غنية يلا. سحرت عيني صح ليك وعيني ما تشوف الا بيك، خطفت قلبي صح عليك والقلب مش صابر عليك. هاي معلم. مو قلقال il triche il marche pas. متقلقيل يزي اخدم على روحك. والله ما يقلقلش مليح حتى. يا تحايل تقول لهم انا تيلي. ما نقول لهم حلوة. حلوة. يغزر هايكا. ثلاثة كعبات. ثلاثة كعبات c'est bon. C'est bon في الطبق، خليهم باش يجي الشيف يشوف. هيا فيس هيا هيا 1 حتى 5. استنى باش نهز الكعبوره نتاعي. بيدك. بيدي. زيد 3. استنى. 4. قاعد يزيد فهو يزيد وانتم ما زدتوا حين في 3. 4. استنى نحط ملح. 4.5. 5. شيف رضا اجا شوف شنو عملوا. فضيحة استنى. 1. استناوني ليه j'ai pas fini moi. Attends. Très bien travaillé. وحده وعمل حاجة باهيه. Bien sûr. J'irai contre la Tunisie. انا Tunisie. هاي سي لقيتها. Presque. Oh my God. Attends برسمك لحظة خلينا نمنع لي الدنيا. Youpi عملت ma deuxième. C'est bien شبيك نتصل Bien. اي شنو Top. لازم تقلب. لازم تقلب وتشقلب. Ouch. عملت لي عصيده. لا دقيقة. لا عصيده ما عادش بقات. شوف الوقت قاعد يجري بهم فيسع. دقيقة. باش نزفروا لهم توا سيدي. لا استنى نحط الكعبة نتاعي. فيسع. كاو عندك 3 déjà. Donc تحاولت. Donc توا باش نمشيو break وبعد نرجعوا، عندنا باش يطيبوهم في ال four درجة حرارة 200 pendant 10 minutes هكاكا 10 دقائق voilà. ورجعنا في حالي باش تولي الاهم moment عندنا اللي هو moment de dégustation. Donc التحدي وفيه، البلبيز وفيه، توا شايف نبداو نذوقوا شنو بلبزونا les stars نتاعنا. نبداو مع رامي خليل، شوف الاشكال الغريبة اللي عملها. على الفرينة شوية مشكل، الله غالب صار accident على الفرينة، اما باش تلقاها بنينه je t'assure. البنه بنينه، احكم بالعدل. امان امان، البنه بنينه من منظرها، ال présentation peut-être شوية ما يسالش. Donc في البنه، البنه ça va، نجمو نقولوا raté. لا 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 raté raté، وهي بنينه و raté كيفاش؟ ترى نشوفوا les sablés نتاع عبدو. عبدو يلا عبدو كعبات باهين، كعبات مزيانه، وهذا نحبوا نهزوهم للرئاسة نتاع تونس باش ياكلوهم كيما انا قاعد نخدم للرئاسة نتاع فرنسا، باش عبدو مش حتى ان شاء الله الرئاسة نتاع تونس غدوه ندوخها. اي شنو؟ بنينه. Voilà لازم ياخذوها غدوه الصباح. Présentable déjà. Voilà présentable. تحباني انت مهبول. توا les sablés نتاع مريومه. يلا مريومه من بكري وهي تشوف فيها تحضر فيهم وترجل فيهم. شيء ذوق كهو. ساعة عندي واحدة فيه مش كاملة. مريم ظهر لي لعبت فيهم match de foot كلهم دقدقين. كليتهم في ثنية، كليتهم عندها كعبة مزيانة quand même يعطيها الصحة. تسمى مريومة سلكتها. سلكتها؟ بنينة. Présentation هكاكا. عبده هو اللي ربح فيكم، عمل حاجة باهية. Fair play fair play. عبدو نحبك تغازلهم بعد ما ربحت، شنو تقول لهم؟ خاصك تقول ارواح خويا الحقيقة. ميسالش من عند عبدو. Attention c'est un grand chef اللي قال لي ربحت. Bien sûr. انا حبيت نفك له بلاصتو في l'Élysée يا اخي ما خطفتش. لازمك aucune chance. لازمك تتعلم برشا راه باش تفك له بلاصتو برشا. Donc chef شنو تقول لهم الناس الكل؟ رمضانكم مبروك الناس الكل، العالم العربي الكل والمسلمين الكل في كل بلاد، في الغربة، في تونس، في الجزائر، في المغرب. Franchement les stars نتاعنا عملوا حاجة بنينه يعطيهم الصحة. عبدو تو شنو تقول للجماعة الكل؟ انا نقول لهم رمضانكم بخير ويتعاد علينا بالخير والعافية ان شاء الله، نصوموا بالراحة وان شاء الله بفرحة ان شاء الله، ولكل الامة الاسلامية مبروك علينا هذا الشهر المبارك يا ربي. مريومه؟ انا اقصر برشا، ان شاء الله رمضانكم مبروك. Donc ما بقى لي كان نقول لكم شهية طيبة، كنتوا مع حلي باش تولي. حلي باش تولي هز خلت عبي، يرد بالك مش شاف ما فماش تافكه ولا العب غني. حلي باش تولي هز خلت عبي، رد بالك مش شاف ما فماش تافكه ولا العب غني. هوني عنا جمعية كسوح، شاف رضا ومعاه سموح، ضحكة بنينة عشوية زينة تبع معانا كانك بحبوح. هوني عنا جمعية كسوح، شاف رضا ومعاه سموح، ضحكة بنينة عشوية زينة تبع معانا كانك بحبوح. حلي باش تولي هز خلت عبي، رد بالك مش شاف ما فماش تافكه ولا العب غني. حلي باش تولي هز خلت عبي، رد بالك مش شاف ما فماش تافكه ولا العب غني. حلي باش تولي.